بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وجميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في لقائنا الجديد ومحاضرة الأسبوع. وعنوان محاضرتنا لهذا الأسبوع: الإسلام دين اللا عنف. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الإسلام دين جاء لإسعاد الإنسان والسعي المستمر بأن يعيش هذا الإنسان حياته هذه في طمأنينة وانسجام مع من حوله. ولهذا جاءت التعليمات الإلهية والتأكيدات القرآنية، وبعدها الأحاديث النبوية الشريفة، ثم توجيهات أهل البيت عليهم السلام في التأكيد على مسألة في غاية الأهمية في تعامل الإنسان مع نفسه ومع من حوله، ألا وهو خلق الرفق، أن يكون الإنسان في تعامله رفيقا، أن لا يستخدم العنف، أن ينأى بنفسه وتصرفاته على أن تكون هذه التصرفات تصرفات عنيفة تؤدي إلى أن يتقابل الآخرون معي بالتجهم وعدم الارتياح أو التخوف والوجل. وجاءت آيات القرآن الكريم لتؤكد هذا المعنى، لتؤكد هذا النهج، لتؤكد هذا السلوك. قال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. حتى في الدعوة إلى هذا الدين عليك أن تستخدم الأساليب الجميلة، الأساليب الرقيقة، الأساليب الرفيقة، التي لا تزعج الآخرين ولا تجعلهم في زاوية حرجة. أو كقوله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. لا يتعاملون بالخشونة، لا يتعاملون بالشدة، تعاملهم بالرفق. أو كقوله تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. إذن توجيهات القرآن الكريم واضحة في هذا المجال، ثم توجيهات النبي صلى الله عليه وآله بعد ذلك. قال صلى الله عليه وآله: إن الله رفيق يحب الرفق، ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. الله عز وجل يحب لعباده أن يتصفوا بصفة الرفق، أن لا يكونوا عنيفين في تصرفاتهم ومعادلات علاقاتهم مع الآخرين. فإن الرفق لم يوضع على شيء إلا وزانه، إلا زان ذلك الشيء. فإن الرفق لا يوضع على شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. ومتى هذا الكلام؟ في زمان كانت الجاهلية يتفاخر أبناؤها بالعنف والتعامل العنيف. نقرأ بعض أشعار ذوي المعلقات من الشعراء المرموقين. عمرو بن كلثوم في أبياته المشهورة يمتدح قومه: بغاة ظالمون وما ظلمنا، ولكننا سنبدأ ظالمين. ألا لا يجهلن أحد علينا، فنجهل فوق جهل الجاهلين.
ونشرب إن وردنا الماء صفوا، حينما نريد أن نرد الماء للشرب، ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ويشرب غيرنا كدرا وطينا. ويقول زهير ابن أبي سلمى: ومن لا يذد عن حوضه بسلاحه يهدم، ومن لا يظلم الناس يظلم. هكذا هي مفاهيم الجاهلية. أين هذا مما جاء في القرآن الكريم وعلى لسان النبي العظيم؟ التفتت أخيرا الأمم المتحدة لكي تعلن اليوم الثاني من شهر تشرين الثاني بأنه اليوم العالمي للاعنف، لثقافة اللاعنف، وقد تقدم عليهم الإسلام أيما تقدم. الأمم المتحدة اختارت هذا التاريخ لأنه يوم ميلاد المهاتما غاندي، والأولى بهم أن يختاروا يوم ميلاد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، الذي سبق غاندي وغير غاندي بقرون في الدعوة إلى ثقافة اللاعنف. وهو موضوع اللاعنف موضوع كبير ومتسع، نحاول أن نتوقف عند بعض النقاط. أولا، اللاعنف في العقيدة والدين. لا يمكن أن تجد نصا أروع من قوله تعالى: لا إكراه في الدين. الدين مسألة يعتقدها الإنسان بينه وبين نفسه، لا يمكن أن تجبر إنسانا على أن يعتقد عقيدة معينة. لا يمكن لهذا الحيز المريح والحر في نفس الإنسان أن يخترق بالإكراه والعنف والقوة. لا إكراه في الدين، وقد تجسد ذلك في تعليمات النبي صلى الله عليه وآله وفي سلوك المسلمين. حينما جاء النبي صلى الله عليه وآله إلى المدينة المنورة كان هناك اليهود واعتبرهم مواطنين، ووضع اتفاقية بينه وبينهم، وبقيت دور العبادة للمسيحيين واليهود موجودة طوال عمر الإسلام. على سبيل المثال، لما وصل المسلمون إلى الأندلس لم يجبروا أهل البلاد الأصلية على الدخول في الإسلام. كل المسلمين الذين كانوا في الأندلس كانوا من العرب المهاجرين، إلا اللهم هناك من يريد أن يدخل الإسلام طوعا. وحينما حاصرت محاكم التفتيش اليهود في أوروبا، أين لجأ اليهود؟ جاءوا إلى بلاد المسلمين، تركوا أوروبا التي كانت تضطهدهم أيام محاكم التفتيش، وجاءوا ليستقروا في البلاد الإسلامية. عبروا من أسبانيا والبرتغال إلى بلاد المغرب، وهناك جاليات كبيرة، والسبب أنهم كانوا مضطهدين ولجأوا إلى الإسلام وإلى أحكامه حيث ثقافة اللاعنف. إذن لا عنف في قضايا العقيدة والدين. ثانيا، ثقافة اللاعنف في التعامل الاجتماعي، وهي قضية في غاية الأهمية. نبدأها أولا في اللاعنف الأسري، باعتبار الأسرة هي المحضن الأول للإنسان. لعل من أقسى حالات العنف أن يعانيها الإنسان في أسرته في بيته. هاي حالة مؤلمة جدا. الأسرة التي ينبغي أن تكون فيها المحبة والانسجام والتعامل بالرفق، إذا سلبنا هذا الرفق حل محله العنف. ومن أسوأ وأقسى حالات التعامل بالعنف أن يتعامل الإنسان مع والديه بدون رفق. انظر إلى قوله تعالى: ولا تقل لهما أف، عن إمام الصادق عليه السلام. لو وجد الله أو لو كانت هناك كلمة أقل من هذه الكلمة تخدش ألم الأبوين لاستخدمها القرآن الكريم، يعني أقل كلمة هذه أف. ويقول
الإمام الصادق عليه السلام: من نظر إلى والديه نظر ماقت كاره لهما وهما ظالمان له فرضا لم يقبل الله له صلاة. ويقول سلام الله عليه في مسألة الوالدين أن من العقوق أن ينظر الرجل يعني الإنسان إلى والديه فيحد النظر إليهما، يعني ينظر إليهما بنظرة حادة، بنظرة عنيفة، لأن هناك عنف بالنظر. العنف ليس فقط بالضرب أو بالكلام، قد تكون هناك نظرة عنيفة، لفتة عنيفة، تعليق عنيفة. فإذا على الإنسان أولا أن لا يدع للعنف مجالا في التعامل الأسري. ولعل أبرز حالات التعامل الأسري العنيف فيما يكون بين الزوج والزوجة، حيث حث الإسلام على أن تكون العلاقة الزوجية علاقة محبة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وإن شاء الله تكون هناك يعني حلقة خاصة في موضوع العلاقات الزوجية. انظر لما روي عن النبي صلى الله عليه وآله من ذلك الرجل الذي يضرب زوجته ظلما وعدوانا: إني لأتعجب ممن يضرب امرأته وهو بالضرب أولى منها. هو يستحق أن يضرب لسوء تعامله وسوء خلقه. فإذا على الإنسان أن لا يتعامل بالعنف في داخل أسرته. وما أروع ما قاله أمير المؤمنين عليه السلام علي: لا يكن أهلك أشقى الناس بك، لا يكون تعاملك مع أهلك فيه قسوة وفيه شدة وفيه عنف. وقبله قول النبي صلى الله عليه وآله: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. إذن هناك التعامل بالرفق وخاصة مع الوالدين، ثم تعامل الزوج والزوجة، والتعامل مع الأطفال أن يكون هناك تعامل بالرفق. وعندنا لما تلاحظون يعني الأحكام الشرعية رسائل الفقهاء هناك دية إذا ضرب الطفل واحمر بدنه جلده أو ازرق أو اسود، وهل هناك فرق بين الضرب على الرأس أو الضرب على البدن؟ كلها فيها ديات. الأب يعني إذا ضرب ولده، الأم إذا ضربت ولدها. فإذا على الإنسان أن لا يتعامل بالعنف حتى في داخل أسرته، بل أول مكان لا يتعامل فيه بالعنف أن تكون هناك أسرة منسجمة متعاونة. ثالثا، إذا انطلقنا من الأسرة إلى أبعاد اجتماعية أخرى، ماذا يقول أهل البيت عليهم السلام عن علي سلام الله عليه؟ الرفق مفتاح النجاح، من كان رفيقا في أمره نال ما يريده من الناس. وعن الإمام الكاظم عليه السلام: الرفق نصف العيش. الإنسان الرفيق اللي كلامه رقيق، كلامه جميل، تتمهد له سبل العيش، تنفتح أمامه أبواب الرزق، يؤسس لمحبة الناس له لنجاح عمله تجاريا، هذا كان العمل أو وظيفيا. وعن علي عليه السلام: الرفق يؤدي إلى السلم، لأن من صفات الإنسان المسلم هو اسم المسلم، لقب الإسلام مستلم السلام. وكلنا يحفظ قول النبي صلى الله عليه وآله: المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. وعندنا أيضا رواية: من سلم المسلمون من لسانه ويده. فلا بد من إشاعة السلام، الرفق. وحتى في
التحية، وتحيتهم فيها سلام. حينما يسلم الإنسان على الآخر يعني هي رسالة مودة، رسالة رفق، أن لا يكون عنيفا معه. ومن هذه الموارد أولا أن لا ينظر المؤمن أو المسلم إلى الآخر، إلى المسلم الآخر نظرة يخيفه بها. قال صلى الله عليه وآله: من نظر إلى مؤمن نظرة يخيفه بها أخافه الله يوم لا ظل إلا ظله. نظرة كلها إخافة للآخرين، وكلها تهديد، وكلها إرعاب. ينبغي على المؤمن أن لا يوظف حتى نظره لتخويف الآخرين. ثانيا أن لا يروع مسلما، أي نوع من أنواع الترويع والتخويف. قال صلى الله عليه وآله: لا يحق لمسلم أن يروع مسلما، يخوفه. أين هذا من تعاليم ديننا؟ أين هذه التعاليم من مواقع بعض المسلمين من هذه الحركات الإرهابية التي تقتل المسلمين؟ مسلم يقتل أخاه ويبر له تلك التبريرات التي ما أنزل الله بها من سلطان. والنبي نبي الرحمة، نبي الرفق، نبي المحبة، نبي السلام، نبي التفاهم، نبي الانفتاح على الآخرين. هذا هو نبينا صلى الله عليه وآله الذي وصفه رب العزة: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ثالثا الردع عن استخدام السلاح في إرعاب الآخرين وتخويفهم، وكمظهر من مظاهر العنف. قال صلى الله عليه وآله: من أشار إلى أخيه بحديدة، قطع السلاح، فإن الملائكة تلعنه حتى وإن كان أخاه لأمه وأبيه. حتى إذا هذا الذي يخوفه شقيقه أخوه، مع ذلك لا تستخدم السلاح، لا تستخدم العنف. مع الأسف يعني تشاع في بعض مجتمعاتنا هذه الثقافة الجاهلية، اللجوء للقوة رأسا. أطفال فيما بينهم يصير عندهم مشكلة رأسا الآباء بدأ أن يهدؤون الوضع، يلجؤون للعنف. مشكلة صغيرة جرت بين الجار وجاره، بدل أن تحل بالطريقة السلمية الهادئة السهلة السريعة، هذا يروح يجيب عشيرته وذاك يلجأ إلى قبيلته وتصير مشاكل. يلجأ للسلاح في تخويف الآخرين، يرمون إطلاقات لتهديد هذا البيت أو ذلك البيت، أو يكتبون على باب الدار أو على جدران الدار: هذا بيت مهدد، هذا مطلوب دم. هذا أشياء مخيفة. الإنسان لما يعيش في هكذا مجتمع، لما يمر إنسان ويشوف هاي الكتاب على الحائط على الجدران، يقول لك: أنا يا مجتمع عايش، أنا أريد أطمئن، أنا أريد أعيش بسلام. ليش هذا العنف يا أخواني؟ ليش هاي العقدة اللي أقدر أفتحها بإيدي؟ ليش ألجأ إلى فتحها بأسناني؟ ما الله مطينا عقل. عندنا هذا الدين العظيم، عندنا هذا النبي الكريم، عندنا ذول أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم وعلى جده المصطفى صلى الله عليه وآله. هاي تعليماتهم. ليش نلجأ للعنف إحنا؟ ليش يكون مجتمعنا مجتمعا عنيفا؟ هذا مجتمع يجب أن يكون مجتمعا بالخير والمحبة واللين والرفق، التعامل بالتي هي أحسن. ومن مظاهر العنف خاصة في الحقل التعليمي ما يعرف بالتنمر. قد تجد طالبة من الطلاب أو مجموعة من الطلاب يتنمرون على بقية الطلاب، يخيفونهم، ربما يضربونهم، يبتزونهم. هذا تحتاج إلى معالجة من قبل الهيئات التدريسية، من قبل الأسر. يعني الأسر لما يشوف واحد من أبنائها يتنمر على الآخرين، يؤذي الناس، مو يشجعونه، كن يتكلم معه الأب أو الأم بالنصيحة والوعظ والإرشاد والردع.
حتى لا يتحول هذا الطفل بعدين لما يروح المدرسة يتحول إلى عنصر ابتزاز، إلى عنصر عنيف يبتز زملائه في المدرسة، يخوف زملائه في المدرسة. ولهذا شوف أمير المؤمنين سلام الله عليه بقدر ما كان يعطي من حرية لكل من له رأي، لكن لما توصل القضية إلى العنف واستخدام السلاح لابد من القمع. الخوارج كمثال لهم آراء خاصة، اعترضوا على علي عليه السلام، قطعوا عليه خطبته، يتكلمون أثناء الصلاة بكلمات غريبة عجيبة، وعلي يرد عليهم سلام الله عليه أثناء الصلاة بآيات تفحم دعواهم الباطلة. ومع ذلك قال لهم لكم منا ثلاثا: أن لا ينقطع الفيء عنكم، رواتبكم مستمرة، أن لا نمنعكم من مساجد الله أن تصلوا فيها، أن لا نقاتلكم، ما دام أنتم مجرد أفكار ومجرد نظريات ما عدنا شيء إلا إذا أدخلتم الرعب في المجتمع. وفعلا لما قتل عبد الله بن الصحابي الجليل خباب ابن الإرت رضوان الله عليه وزوجته وبقر بطنها، حين ذلك كان لابد من علي عليه السلام أن يتحرك لردع هذا العنف، أن يقمع حركات العنف التي تريد إنزال الخوف والقلق في المجتمع. إذن القسم الثاني من العنف العنف الاجتماعي. القسم الرابع، احنا قلنا العنف في الدين لا كراهة في الدين، وقلنا في الأسرة ضمنها ضمن المجتمع، حسب داخلها فقرة واحدة تصير ثانية، وإلا هي ضمن يعني العنف الاجتماعي. الأمر الثالث أو الرابع حسب التقسيم ما نؤكد عليه اللا عنف حتى مع البيئة. انظر الإسلام هذا الدين الحضاري، أن لا تكون عنيفا حتى مع الأشجار، أن لا تكون عنيفا حتى مع المزروعات. بالعكس الإسلام شجع على الزراعة، شجع على توسيع المساحات الخضراء. انظر إلى قول النبي صلى الله عليه وآله: لو قامت القيامة على أحدكم وفي يده فسيل نخل فإن استطاع أن لا يقوم حتى يغرسه فليفعل. شاف أكو دين يهتم بالزراعة والعطاء والحياة الرغيدة والحياة الآمنة واللين والتعامل بالرفق مثل هذا الدين، ويكره قطع الأشجار. سعدنا حديث يروى في كتب المسلمين عامة: من قطع سدرة صوب الله رأسه في النار. هسه تؤخذ على نحو التحذير، عن نحو الكراهية، هل هناك سدرة خاصة، هل هناك وضع خاص، لكن هناك تحذير من قطع الأشجار. ازرع ولا تقطع، لا تكن عنيفا مع ما خلق الله لهذه الحياة من عطاء من جمال. فإذا نبذ وشجب عملية قطع الأشجار والتشجيع على الزراعة، وجعل الإنسان حينما يزرع يعتبر من مجال الصدقة. لأن الإنسان إذا زرع زرعا أو غرس غرسا كما روي عن النبي صلى الله عليه وآله ثم الإمام الصادق عليه السلام، وأكل منه إنسان أو طير أو حيوان كما تقول الرواية، له بذلك صدقة. وفي رواية أخرى إلى يوم القيامة. من مجالات الصدقة الدائمة المستمرة أن الإنسان يزرع، يغرس غرسا، شجرة، وتكون مثمرة، وهذه الثمار يأكل منها الناس وتأكل منها المخلوقات. أول محميات في العالم كما ذكرنا يمكن في درس سابق، في لقاء سابق، حينما دعا الإسلام إلى عدم قطع الأشجار وعدم قتل الحيوانات في منطقة الحرم، حينما يحرم الإنسان المسلم للحج أو العمرة. كذلك ألا يكون الإنسان عنيفا في تصرفاته ضد الذوق العام، أن يكون نظيفا، ألا يعني يجعل من تصرفاته سببا
لزيادة القذارة في المجتمع، وعندنا حث كبير على التنظيف. إن الله عز وجل رفيق، ومن رفقه الدعوة إلى النظافة. والنبي صلى الله عليه وآله يقول: من آذى المسلمين في طرقهم وجبت عليه لعنتهم. ثم هناك الرفق بالحيوانات، وهذا مجال خصب. الإسلام من أوائل الأديان والمعتقدات التي دعت إلى الرفق بالحيوان، عدم إجهاد هذا المخلوق الذي خلقه الله خدمة للإنسان. تأمل معي قول النبي صلى الله عليه وآله: إن الله يحب الرفق ويعين عليه، فإذا ركبتم الدواب الحيوانات العجف الضعيفة فأنزلوها منازلها لا تجيدوها، فإذا كانت الأرض مخصبة أو مجدبة فانجوا بها، امشوا بسرعة، حتى لأنه ليس هناك مجال لإطعام هذه الدابة أو هذا الحيوان. وإن كانت الأرض مخصبة فأنزلوها حتى تأكل مما رزقها الله. وعندنا روايات كراهة أن تتخذ ظهور الخيول أو الحيوانات التي تركب كمجالس، يجي واحد مع الآخر ويسولفون يتكلمون يقصون قصة هم جالسين على ظهور الخيول، كراهة، يؤذى هذا الحيوان. بعد عندنا نقطة قد تكون غريبة: اللا عنف حتى في التعامل مع العدو، حتى في التعامل مع الذي يريد أن يعتدي، لكن ضمن ضوابط وضمن خطوات. أولا الإسلام يدعو إلى السلم، ولهذا من تشريعات الإسلام من أيام الجاهلية شرع الإسلام وشجع على الأشهر الحرم، 4 أشهر حرم، 3 أشهر متصلة، شهر الحج وشهر قبله وشهر بعده، يعني ذي القعدة وذي الحجة ومحرم، حتى الناس يروحون للحج ويرجعون وهم في أمان. وشهر رجب العمرة أيضا من الأشهر الحرم. هاي الأشهر ال4 اللي هي ثلث السنة 12 شهر، 4 أشهر لا يجوز فيها القتال، كأنما عندنا واحة زمنية، مو واحة أرضية، واحة زمنية للهدوء، للسلام، للبحث عن الصلح، للبحث عن الطرائق الأخرى في التعامل، لتشجيع المبادرات الحسنة، للحث على المواقف الطيبة التي تجمع المتخاصمين، التي تدعو للحوار، تدعو للقاء، تتحاور على النقاط المختلفة وتؤكد على النقاط المتفق عليها. من ذلك عدم التشجيع على سب الآخرين. علي عليه السلام قبل واقعة صفين سمع رجالا في معسكره يسبون أهل الشام، فنهرهم علي عليه السلام وقال: لا تسبوهم، ولكن لو بينتم للناس معائبهم وقلتم مكان سبكم لهم اللهم أصلح ذات بيننا وذات بينهم. شوفوا الإمام علي عليه السلام، منهج الإسلام، تلميذ رسول الله صلى الله عليه وآله، يقول لهم: أنتم لا تنزل مستوياتكم إلى السب والشتيمة. السب والشتيمة يلجأ إليه الإنسان اللي ما عنده شيء، الذي يفقد الحجة، الذي لا يكون الموقف معه، الذي لا يكون الحق معه. أما الإنسان صاحب الحق وصاحب الموقف البين عنده أدلة وعنده براهين، ما يحتاج إلى السب، ما يحتاج إلى الشتائم. ثانيا عدم جواز قطع الماء عنهم، حتى مع العدو لا تقطع الماء عنه، لا تكن عنيفا في قطع الماء عنه. وأيضا قبيل واقع الصفين لما هجم معاوية بجيشه واستحوذوا على نهر الفرات في الرقة شمال شرق سوريا حاليا، منعوا علي عليه السلام وأصحابه من شرب الماء، ثم قام علي وأصحابه سلام الله عليه بحملة مضادة أزاحوهم
عن شاطئ الفرات، فقال بعض جنده: يا أمير المؤمنين لو منعناهم كما منعونا. قال: لا، خذوا كفايتكم من الماء وانصرفوا، فإنما نصركم الله عليهم ببغيهم، بظلمهم. أنت إنسان مسلم، أنت إنسان مؤمن، ما لازم تصرفاتك تكون مثل تصرفات الإنسان غير الملتزم. إذن شنو الفرق بيناتنا؟ ما هو الفرق بين المؤمن وبين غير المؤمن، بين المسلم وبين غير المسلم؟ ينبغي أن يتميز الإنسان المرتبط بالنبي صلى الله عليه وآله بكرم الأخلاق، بطيب السلوك، بسمو التعامل. بعد حرمة قطع الأشجار، ولا تقطعوا شجرة في مناطق العدو، لا تقطعوا شجرة. بالنتيجة هاي الشجرة هي رئة للحياة، رئة للتنفس، رئة للإنسان. هاي تعليمات الإسلام، تعليمات الشريعة المباركة. والرابع المشارعة والتشجيع على الحوار لمحاولة مواجهة الحرب والابتعاد عنها. قال تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. النبي صلى الله عليه وآله قبيل واقعة بدر واحتدام المعركة نزلت هذه الآية: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. فقال: يا قريش دعوني والعرب. حتى قال قائلهم: ما رد قوم مثل هذا الكلام إلا وهم ظالمون. وكان علي عليه السلام يتحاور قبل بدء المعارك، قبل واقعة الجمل. قال: استدعوا لي الزبير، وجاءه. قال: يا ابن صفية، عرفتني بالحجاز ونكرتني بالعراق، فما عدا مما بدا. ثم ذكره بقول النبي صلى الله عليه وآله: ستخرج ذات يوم تقاتل علي وأنت له ظالم. فالرجل اعتزل القتال ولم يحارب علي عليه السلام بعد ذلك. وهكذا كان علي عليه السلام لا يرغب في القتال، يبحث عن اللا عنف في التعامل حتى مع الذين خرجوا لحربه وقتاله. انه يمثل الإسلام، يمثل القرآن، يمثل النبي صلى الله عليه وآله في سنته وأخلاقه وسلوكه. إذن ما أحوجنا إلى أن نؤكد على ثقافة الحوار التي من أساس نجاحها أن نعيش حالة الرفق، أن لا نستخدم العنف. لأن حتى الحوار إذا استخدمنا كلمات عنيفة ينفر المقابل بالكلام الطيب، بالكلام الرقيق، بالكلام الجميل. والدين هذا هو دين الرفق، والدين هذا هو دين السلام. حتى في علاقاتنا مع أرحامنا على أن نستخدم الرفق، أن لا نكون قساة في التعامل مع أرحامنا. ما أروع الشاعر حينما يقول: وإن الذي بيني وبين بني أبي وبين بني عمي لمختلف جدا، فإن أكلوا لحمي وفرت لحومهم، وإن هدموا مجدي بنيت لهم مجدا. أنا ما أعاملهم بالعنف كما هم يعاملونني، ولا أحمل الحقد الدفين عليهم، وليس كبير القوم من يحمل الحقد. أن لا يكون إنسان هناك عنده عنف حتى في مشاعره مع الآخرين. عندنا أيضا مسألة الجيران، أن لا يكون الإنسان عنيفا مع جاره. ليس بمسلم من لم يأمن جاره بوائقه، عنفه. أن لا يكون هذا الجار مصدر إزعاج لجيرانه، ومصدر قلق لجيرانه، ومصدر إرعاب وتخويف لهم. هذا جار مزعج. نستعيذ بالله ونستجير من هكذا جيران. فإذن الإسلام دين الرفق، الإسلام دين المحبة، الإسلام دين التعاون والمودة. وقد سن النبي صلى الله عليه وآله
ثقافة الرفق ونبذ ثقافة العنف، حتى مع من أساء. يأتي بعض اليهود يقولون السلام عليك، الموت يعني. ردت عليهم إحدى نساء النبي بنفس الكلام، قال لا ترد عليهم هكذا، احنا ينبغي أن نكون هناك تميز وفرق بيننا وبينهم. إذن ما أحوجنا أن نعيد التعامل مع أنفسنا، مع عوائلنا، مع أرحامنا، مع أصدقائنا، مع جيراننا، مع زملائنا في العمل، مع من حولنا، أن نعيد التعامل بحيث ندعو إلى الرفق، أن نكون أناسا كما أراد الله تبارك وتعالى، إنسان رفيق في تعامله، أن لا يكون غليظا، أن لا يكون قاسيا، أن لا يكون عنيفا في هذا التعامل. واقعا هذا يعني هاي الثقافة نحن بحاجة إليها في أكثر مواقع علاقاتنا، أن يكون إنسان رفيقا في كلامه، لينا في حديثه، أن لا يستخدم العنف، أن لا يستخدم التهديد، أن لا يستخدم الوعيد، أن لا يخيف من حوله، بل يطمئنهم، يبعث فيهم ثقافة الاطمئنان وثقافة اللين وثقافة الرفق. ونعلم أن رفيق هو اسم من أسماء الله، أن يكون رفيقا، من الرفق، من اللين، من التعامل بالتي هي أحسن. وعلى المسلم وعلى المؤمن أن يتخلق بأخلاق الله تبارك وتعالى. هذا رسول الله صلى الله عليه وآله مع كل ما صنعت به قريش وآذته، لما جاء يوم الفتح وقال ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا أخ كريم وابن أخ كريم، قال اذهبوا فأنتم الطلقاء. تعامل معهم النبي صلى الله عليه وآله بالرفق، ونبذ حالات التعامل بالقسوة والعنف والشدة. إنه ديننا دين الرحمة، إنه قرآننا قرآن الخير، إنه نبينا نبي الرفق الذي ينبذ العنف. وكلنا مدعوون إلى أن نعيد حساباتنا مع كل من نتعامل معهم، أن نبتعد عن عنف، وأن نلجأ إلى اللين والكلمة الطيبة. وقد قال صلى الله عليه وآله الكلمة الطيبة صدقة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكي نستنى بسنة النبي صلى الله عليه وآله، ونسير على وفق مدرسة أهل البيت عليهم السلام، الذين جسدوا مفاهيم القرآن آيات وسورا في أخلاقهم وسلوكهم وتوصياتهم. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.